حراش كاين ثاني الحراش. هاد الحراش يا اخو، والله غير خاوتنا ونحبوهم ورانا معاهم، والله غير خاوتنا ورانا معاهم. ناصر الحراش وحيب توقع يعني فوز شباب. هاي باين، انا ماذا بيا انا CRB يا اخو، من الاخر من الاخر، خاوتي وصحابي. خلاص تلقون. خاوتي وصحابي. انتوما مولوديا وحنا ال CRB، مولوديا grande équipe وحنا ثاني grande équipe. حنا التاريخ اللي يهضر علينا، حنا باش ما نشوهوش صورة البالون يقعدوا بين زوج les deux équipes، بصح حنا الله غالب، كيما يقول لك la qualité تغلب la quantité، وان شاء الله بلوزداد زاهيه. زاهيه زاهيه. زاهيه، باش ما تقولوش العنصريه، بصحتكم ال championnat بصحتنا la coupe. معليش، مولوديا ثاني خاوتنا، بصح الله غالب يا اخو، حنا نحبهم CRB يا اخو، حنا انصار اتحاد الحراش في دار يا اخو، نحبوهم CRB وخاوتنا. والله غير حتى احنا نحبوا الحراري، يريحوا معنا في tribune، نغنوا كيف كيف، هاي باينه. كيف كيف، نفرحوا كيف كيف، ونجوا خارجين.